نرجيله الضلع المنشلع. هلا بالضلع، شلونك؟ حبيبي. شلون صحتك؟ الله يسلمك. شو ماكو ما تسأل علي وما اريد اتفارق عنك، ما اتحمل تنسيني، ما اتحمل تنسيني، اتمنى روحي ما اسال ولا رقيله تحرقيني. جت الدوخه. هلا بالضلع، هلا بالضلع. ومن تحب واحد تقول له انت حبك ويا روحي، روحي من ايدك حبيبي، استغفر الله. فدوى لك هم وجروحي. استغفر الله. بدل ما يرفعك ينازلك، بدل ما يمدحك يلوم، يجازي حبك بالخيانة ويجوي قلبك بالهموم. تبكي تبكي تحكي تحكي وما حد بحالك، ترى الناس توصل للتحبه وانت ترجع لي ورا. ومن تحب واحد تضحي وما يقدر تضحياتك، تجي تقول له انا جيتك والخاطرك عايف غاتك. ضيعتني ضيعتني وضاع كل عمرك صدودك، جيت اقول وين ضلع؟ شيني خو ما ضوجتك ضلع، خو ما ضوجتك ضلع، وين رايح؟ يلا على راحتك على راحتك. ومن تحب واحد تقول له وما اريد اتفارق عنك، وما تتحمل تنسيني، تبكي تبكي تحكي تحكي يا اخي دهرتني موتتني ذبحتني، رحمه للعباس ابو فاضل. كافي خل براحه. وما حد ما يسكت الكعبه، ما يسكت. وما توصل للتحبه وانا ارجع لي ورا. باكي هاي وهاي البيت والنرجيله. ايش بك؟ خلصني ايش بك؟ خلصنا، خذ عليك يا معود. ايش بك؟ انا مو على النرجيله يا معود. ايش بك؟ شو مسوي لها انا؟ ومن تحب واحد تقول له انت حبك ويا روحي.